هات يا ابن البتاع اهو. شكرا. بتاع اللي شبه الصندوق اللي بيبعتوا لنا عليه الرسايل ده اسمه ايه؟ الايباد. الايباد ولا الايتاد ولا الايماد؟ اسمه ايه يا اخوي؟ انا عارف. بيفكرني باللي بيلعب اتاري نقعد نلعب فيه. تعمل كده يعمل حاجات. المهم الجماعه زمايلنا بقى اللي بيقدموا البرامج كلهم معاهم ده قاعدين حاطينه كده وكل شويه يلعب وبتاع مش عارف ايه. انما انا بخاف من الحاجات دي يطلع منها عفريت ولا يطلع منها حاجه، ربنا يستر. المهم اه شفت، مش بقول لكم مش مضمون.